Man with B.O. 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 عنده فستة صفرا يخسر المليون في السهرة يصبح يكرط في القدرة مسكين ناس ملاح في مخه بدون زبل نيفو طالع ما ينزل بديك يحب يترجل يحقر الناس ملاح حبس ما تبوجيش دخل الناس تقد الهبال اقعد ما تصافيش يطلع لك ال moral بعاد ناس ملاح c'était طواير sans pitié تبع ولا quitter مع مرض mental يمشوا بدريسيتي ايه يخشوصة يا بعزيزة حبس ما تبوجيش دخل الناس تقد الهبال اقعد ما تصافيش يطلع لك ال moral بعاد بيو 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 نا هاي يا بلا بريز يا معلم ناس ملاح c'était نورا، هيا هيا، راني retard، الناس راهي تستنى فيا في البيرو. هاني، جبتك القهوة كيما يحبها خاطرك. صح، مليح تاع. سيدي أحمد، مازال الحال، زيد اقعد معايا شوية وروح. اللي تبعك انت ما يخدمش خلاص. 5 دقائق برك. ياك تحبي اللي يتهلاو فيك، ها؟ معلوم. ها، هاد العام قلنا نروحوا vacances. تاع الصح. لازمني نخدم، ها؟ مانيش نقولك اقعد معايا هنا في الدار. شنو قلقت من القعدة وحدي، وتزيد انت تجي غير مع العشية كاع. انا في ميزك كرهت من قعد الدار، راك تشوفي la situation تاعنا، انا في الدين. الدار، الطوموبيل، وزيد وزيد وزيد، وانتي على بالك شحال تسواي عندي. ايه، هيا خليني نخدم parce que ربي يخليك ليا. اه، فكرت. وشنو؟ اليوم ان شاء الله في الليل من ندخل عندي مفاجاه كيما تبغيها. الله يخليك ليا سيدي احمد. أي، خلينا نروح. ال portable سيدي احمد. ايه، هذا غير انتيا اللي ما تنسايش. ما ننساشو. باش تحكميني وما نكون، ها؟ تاع الصح. هيا. سيدي احمد. إيه. ما تنساش سوق بالعقل وما تنساش la ceinture sécurité. إيه، على بالي على بالي. وغير ما توصل المكتب عيط لي. كيما العاده، هيا على خير. شوفي، اخطيني يرحم بابك، عافيني عافيني، راني كرهت راني كرهت راني كرهت راني كرهت راني كرهت اخوتي، راني اخطيني يرحم بابك، راني كرهت، j'en ai marre، j'en ai marre من الدار هذه. اوه، فيها بركه، سبحان الله. ما تعياش ما تعياش، باش مخدومة عباد الله؟ ب l'électricité، Robocop. انا Robocop، معليش. واش؟ تحلي فمك robo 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 Robocop، تحلي في فمك Robocop وما يشربش القهوة هذه. واش فيها هذه القهوه؟ كوكوماني، واش علاش؟ فيها؟ علاش مانيش بني ادم؟ علاش المنكر هذا؟ شوفي، شربي من شربي الرهج، دخي من دخي الرهج راجك، هذه قهوة الناس ديرها هذه وما وصغاريت، علاه المنكر هذا علاه؟ بشري. نشري. اشري، وراهي شهريتك، اشري mon ami. صياغتي وبعتها، ما خليت لي والو، بعت لي القش. ها ملي عرفتك وانا نشوف التلفزيون noir et blanc، ديناصور، ها. noir et blanc. إيه، شوفي نقول لك حاجه، انت ال noir et blanc خسارة فيك، ال noir et blanc خسارة فيك. انت واش تسهلي يرحم بابك؟ معيشة هذه اللي راني عايش معاك. رحم على خويا العزيز، هو اللي شرا لك la couleur، رحم شوف. عليه. الزويوش هذاك. هذاك الزويوش. شرا la couleur، لا كنت نجيبها انا. خويا السبع السي. سبع، أوه. سبع، إيه. أوه. قولها وعاودها. أوه. بالك كيما انت بعت لي كاع قشي، ventilateur يا عباد الله وبعتو. ها انت عبد انت، ها هيا روح قضي كيما الناس كاع. هيا سيدي. ما خير ravitaillement. شهريتك، دوك نقول لك شهريتك وين راهي تروح. ال ravitaillement تفاهمين عليه، والديك اللي يجيبوا ال ravitaillement، انت اللي قلتي لي ديرها. والديك انت اللي قلتي يجيبوا لي. ال ravitaillement. إيه. ها إيه. وانت شهريتك عند اختك هذيك العورة هذيك الفرطاسه هذيك. ها واش غزا فيا؟ اختي. ايه. عورة فرطاسه. فرطاسة. شوفي. وتبات بالبيروكه. شوفي، انت امك هذيك السحاره هذيك اللي سحرتني 25 سنة وانا لاصق فيك وعايش مع فتك كيما تاعك انت هذه. نسيتيها هذه؟ الحقنا ليما مسكينه. مسكينة. ايه لخاطر يما وكلاتك وربات لك الخدود ولات سحاره. بصح نقول لك حاجة، الا سحراتك يما على ما فاتش هذاك السحور. دوك نقول لك علاش، خاطر الجنون كانوا congé. جنون congé، جنون congé. صحيح. دهبي دهبي درك يحكموني الجنون نخلطك في بعضك. اسمعي. بصح نقول لك حاجة، اللي عندهم الزهر جيران الجدد. شفت هذوك الجيران، شفت هذاك ال couple هذاك كيفاش داير. ومن بعد؟ هذاك الزواج ولا خليني. خلاص. دوك نعتك انا الزواج كيفاش. دوك نعتك ما سويتش. خاتم يا عباد الله، خاتم ما سويتوش. خسارة فيك. خسارة فيك. ما سنيتش. انا نقول لك ما سنيتش، وراس باغي نجيب لك خويا. شوفي راه عليا الحال، نروح نخدم ونرجع الفطور ما نلقاهش، والله ما نخلي فيك طرف. مش نفهم. الفطور يعني الفطور والله ما طيح لك. انا نقول لك امالي خلاص غلقوا الفانات، البنكه بلعت، l'alimentation générale خلاص، تاكل فوادك. مرحبا بك جوزي. الله يسلمك حنونه، الله يسلمك. تعرفي يا جارتي العزيزة، انا ما نخالط الناس، ما نروح للبيوت، قلت غير هذيك دخلتي في قلبي، ملايكاتك خفاف دخلتي في قلبي. سمحي لي جيتي يديا فارغين. وجهك خير، نجيب لك فنجان قهوة ونجي. ما تشقيش روحك. لا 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 لا، تشربي فنجان قهوة. الله يسلمك يعيشك، شوية ثقيلة. الله الرتيله واش عندها ياه، تقول كرابه. هاو الزهر، هاو الزهر تاع الصح، يسود لك السعد. انا عندي راجل، انا شوف ها من الرجال واش يشروا لنساهم ياه. شوف شوف يا ربي العزيز. هاي وراس بابا غير اليوم نخسر لك العش والكاجة. شوف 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 التلفزيون والدنيا. مرحبا بك. الله يسلمك، الله يسلمك، يسلم ايديك. انا عروسه جديدة، عجبتك داري؟ لا ça va ça va مليحة. عروسه جديدة. ما عنديش بزاف ملي زوجت. جديد علق والقديم تلق. نعم. قلت لك فهميني مليح، جديد جديد بصح كي قدام شوية صعيب، فهمتيني ولا لا؟ ما فهمتكش. ما فهمتينيش؟ لا لا. الرجال ما يتامنوش، كي راح كي هكذا عروسه جديدة هكذا يا وكاع جديد جديد، بصح من بعد قراي حسابك للزمان عقوبه. بصح انا ما عنديش مشكل مع سيدي احمد، نعرفوا مده 3 سنين قبل ما نتزوجوا. كنتو fiancés؟ ايه ودي كاع كنا fiancés وكاع عرفناهم من قبل وكاع، بصح كمي حضرك فهمتي. شوفي شوفي انا تعرفي راجلي كيفاش عايش معايا، تقولي راه في كازيرنا ولا جودان، انا هي نمشيه بالصفاره كيما نقول له يمشي يمشي، فهمتيني دوكا ولا لا؟ ما تخليش روحك نيه، عارفي عارفي الدار على اسمي والطوموبيل على اسمي، كلش ما كاش صغيد هو اللي يخرج ماشي انا اللي نخرج. كي تسمعي؟ ايه هاني نسمع. ايوا فهميني مليح مليح. انا الحق مع سيد احمد مهنية، يخرجني يديني les restaurants، يحوس بيا les voyages، وزيد بزايد داير لي اليوم مفاجاة، بصح على بالي وشي هي. اليوم l'anniversaire ديالي. l'anniversaire يا ماما، انا 25 سنة نتاع anniversaire مع راجلي، تعرفي كل سنة يدير لي غير الذهب و 24 carats. هاد السنة تعرفي واش دار لي؟ parure dernière mode بالبروشه ديالها. واش بيكي؟ الدار على اسمي، الطوموبيل على اسمي، تعرفي ما ينفش معايا، انا حاكمه حدريه الحنونه. بصح واش يجي من عند الحبيب تفاحة، انا نقبل كل شيء من عند سيد احمد. اسمع حبيتي تقولي حجره من عند الحبيب تفاحة. نهضر لك على الحجرة. الحجرة يا جارتي العزيزة تطيح على راسك تفجخك، فهمتي؟ بصح ال parure، ال parure تبان قدام الحباب والعديان. انا نقول لك الصح الصح، كي راكي عزيزه عليا، عزيزه عليا بزاف بزاف، راني ننصح فيك. الراجل عمرك ولا تخليه يرفد روحه. شوفي صح صح يا جارتي، سمعيني مليح، اني كبيرة عليك، عندي l'expérience انا. الراجل الى رفد روحه وترفه خلاص renouvellement. تعرفي شنو ال renouvellement؟ يبدلك ويجيب وحده صغيرة، ونهضروا على هذا الشيء على 25 سنة. خمي مليح يا جارتي العزيزة، ونعرفك نيه، حلي عينك دوك انا عندي شغل. وقيل عن بالك هذا ما هديت لك، ها وادي الهدية اللي تكلمت لك عليها الصباح. ايا فتحي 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 فتحي. ها ها مالها؟ ماشي هذا البارفان اللي مولفه ديريه. ما اذا ما عجبتكش هذه الماركة نتفاهمت مع اللي بحالي نجم يغيرها لك. واش كاين؟ هيك هذه dernier cri. هذا واش نسوى؟ قرعه تاع الريحة وبوكي تاع ورد. او الصباح كنتي مليحة، واش بيكي؟ تكلمت معاك في التليفون عشية ودروك تبدلتي كاع. واش بيكي نورا؟ كاش ما درت؟ كاش ما درت لك؟ تكلمي واش صرا؟ ما تعرفش تجيب حاجة اخرى. حاجة اخرى؟ كيفاش؟ بدل بدل بدل. ايه بدل. ياك الصباح كنا نهضروا على les vacances، انا قلت درت مليح نهدي لك الورد وبارفان. الدار باسمك، la voiture باسمك، كل شيء هنا باسمك. الدار دارك، طوموبيل طوموبيلتك، اللي أنا ما عندي والو، اللي تاعك تاعي. واش كاين؟ على بالك واش جاب لها؟ parure. هو واش من parure؟ parure وقيلا هبلتي. parure على بالك شحال تسوى؟ ياك الصباح كنا نهضروا عليها. لا الدين تاع الدار، الدين تاع الطوموبيل، ونزيد الدين تاع ال parure. هذه هي. شوف سيد احمد، نقول لك كلمة واحدة، نهار اللي تسلك دينك اروح تديني من دار ماليه. ها من النساء اللي عندهم الزهر ياه، واش من القشوشين واش من الحطاب. يا يما غرت الغيرة ركبتني. ها ملي كنساو داك الصالون العزيز، هذا الزهر ولا خليني ماشي كيما انا سعدي مسود يا لطيف. واش راك تشم كي القط؟ واش؟ ما نشم في والو. ما طيبتيش الفطور؟ والو. ما درتي والو؟ والو. انا وصيتك قبيل، شوفي قبل ما نخرج قلت لكم ندخل وما نلقاش الفطور واجد، اليوم راهو نهار نهارك. يرحم باباك ما تزيديش عليا، راني جيت من الخدمة déjà راني هنا. واش قاعدة ديري هذا الساعة؟ واش هي هذا؟ هذا يعيطوا له déménagement. déménagement؟ كرهت كرهت يا سيدي، كرهت. كرهتي؟ كرهت حياتي معك مرار غمه منيكشه منيكشه، ما سويتهاش عندك، خويتم ما سويتوش عندك. ها شوف النساء اللي عندهم الزهر، شوف جيراننا جدد، شوف ال chantier، روح تشوف ال chantier، ماشي كيما انا ربي عطاني chantier. ال chantier؟ هاو ال chantier. هذه خدمتك انت. من نهار اللي عرفتك ومن نهار اللي تزوجت بك وانت تتوقفي في البالكون وتشوفي هاو فلان جا او فلان دخل او فلان قال في فلانه، راكي تقطعي في فلان. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، شوفي كيف ربي يغفر لك ما نعرف. انا سبايبك. انت اللي كرهتني معيشتي، انت اللي كنت عليك، كنت لاباس عليا عند ماليا، لاباس عليا. علاه درت لي طبق كيما النساء راهم يديروا. شوف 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 هذوك الجداد هذوك. واحد المهبوله كون ما كانش انا اللي هزيت. الحمد لله الحمد لله يا ربي. روحي بالك تمسني يا روحي، الله لا الله لا يردك. راني رايحة، روحي راني بلقى بلقى بلقى. كرهت المعيشة، كرهت كلش، أنا خليك نروح. نورا حنونة واش راك؟ راك على الحمام. أنا تاني نروح على الحمام، يروحوا كيف كيف. حمامة؟ واحد الخداعة ما تحشميش، خربت البيوت، مزية سمعت الكل شيء، بصح مازلتي تدوري بيا وتجي تدقدقي على باب الدار، والله العظيم نشكي بيك. تشكي بيا؟ إيه شوفي اللي يدير فيكم الخير روحوا شكوا به. شكي زوزو واش راكي حنونه؟ سمعت بيك قالوا لي غير كيما تزوجتي. ها نروحوا نشربوا قهوة في دارك l'anniversaire ديالك. الريحة هذه هي نفهمك حنونه ونعلمك مليح مليح وشنو الكادوات. You go, ladies and gentlemen, with Bio, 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 Bio now. نحب هذا الراس الحلو نجبد اللي يخربشلو نعرف واش يقولو. واش غنالو المداح هاد الوقت وما تقبلو العباد كامل هبلو مرة يبكوا مرة يشكوا ويبانو ناس ملاح. حبس ما تبوجي.